طبعا اليوم تسوقت من العلوه خضروات كلها بانواعها، وان شاء الله نريد نوزعها مجانا للعوائل المحتاجه، الفقرة، سايق التاكسي، شكو فقير انا خادم له، بس يخابرني راح انزل رقم تليفوني، بس يخابرني وانا اوصل له البيت، يعني الباب بيته اوصل له. وربي يحفظ العراق ويحفظ البصرة ان شاء الله، واخوكم وخادمكم انا، واوصل لاي واحد يدق لي تليفون واكون ممنون من اوصل له انا. وطبعا هاي باذنجان عندنا اليوم سوقناه، خيار، لهانه لونين، لهانه باجله، على قولة البصرة حج احمد احنا نسميه حج احمد، باجله. هنا عندنا هذا التفاح سوقناه، هنا عندنا البوتيته، هنا عندنا طماطه. وانا خادمكم واكون خادم وممنون، وراح انزل رقم تليفوني، وان شاء الله من بكره انا مباشر بالعمل، واي واحد يتصل علي انا اوصل له الباب بيته وابوس راسه، وخدمتكم انا.